مرحبا يا أصدقاء. في هذا الفيديو سوف نتحدث عن الطائرة المسيرة الإيرانية الجديدة. لذا لا تنسى دعمنا بالضغط على زر إعجابني والاشتراك في القناة، وهيا بنا. قام الحرس الثوري الإيراني بعرض طائرة كاميكازي جديدة تحمل اسم رضوان. هذه الطائرة حملت إمكانية الإطلاق من داخل حاوية أنبوبية مثل الطائرات الأمريكية من نوع سويتش بليد، وأيضا امتلكت أجنحة على شكل حرف إكس، وهذا التصميم يتشابه تماما مع الطائرات الروسية من طراز زالا لانست. وامتلكت الطائرات جهاز تصوير في المقدمة، وربما يحتوي على نظام رؤية بالأشعة تحت الحمراء، وأيضا ميزة الإطلاق الأوتوماتيكي على الهدف. ويعتبر هذا النوع من الطائرات التي تندرج تحت فئة الذخيرة المتسكعة، والتي بإمكانها أداء مهمات الاستخبارات والاستهداف حينما يتطلب الأمر إلى ذلك. وبحسب أنباء من الحرس الثوري الإيراني أن الطائرة سوف تعمل ضمن مدى يقدر ب20 كيلومترا، ومن غير المعروف ما هي السرعة القصوى لهذه الطائرة. وفي ظل تطور أنظمة التشويش على الدرونات، هل سوف نشاهد طائرات تعمل عن طريق وصلة سلكية من الألياف البصرية؟ هذا كل شيء يا صديقي. لا تنسى أن تكتب لنا اسم سلاحك المفضل في التعليقات، ودعمنا بالضغط على زر أعجبني لمساعدتنا في نشر الفيديو، وطبعا لا تنسى الاشتراك ليصل إليك كل جديد.